السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الاحباء، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما وعدتكم في الفيديو اللي قبل انني غندير لكم وصفه لتبييض الاسنان، وصفه رائعة جدا. يعني في هذا الفيديو غيكونوا جوج وصفات ان شاء الله، وصفه لتبييض الاسنان، وصفه رائعه، وصفه الغرغره. حيت في هذه الوصفة غيكون واحد المكون يعني الاغلبية ما غيزعمش عليه، ولكن هذا المكون جد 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 خطير في تبييض الاسنان، وكذلك في كيعطي واحد اللمعة وواحد البيوضيه بحال الثلج للسنان. يعني بمكونين بجوجهم غيعطيو نفس سميتو، وكذلك معقمين للفم اللي عنده مشكل ديال رائحة الفم، وكذلك باش نزولوا الريحة ديال داك المكون الخطير جدا. غنبداو على بركة الله، غنبداو في اول وصفه اللي هي ديال الغرغره. هنا كما كتشوفوا حيت بيض راه غنحركو باش يبان لكم. درت هنا ماء طيبته، خليته تدفى، غنخويه دابا في هاد الغراف ان شاء الله باش ندير لكم الوصفة الاولى. الوصفة الاولى كما قلت لكم غنحتاجو فيها، نستسمح طاح لي التليفون. غنحتاجو في هاد سميتو المكون ديال القرنفل. كما كتشوفوا القرنفل معروف بالميزه ديالو الخطير الغني عن التعريف. يعني كيعقم سنان، كيحيد الريحة، اللي عنده مشكل ديال اللثة كذلك، سيلان الدم من اللثة ديالو. يعني هاد المكون جد خطير لهاد الوصفتين بجوج. يعني هذا كنستعملوه في الوصفتين بجوج، الوصفة ديال تبييض الاسنان وكذلك هاد الوصفة اللي غندير لكم دابا اللي هي ديال الغرغره او المضمضة ديال الفم باش نحيدوا الرائحة من الفم. غنحتاجو بضع غير شوية، وهاد غنحيدوه. غنجيبو الغرف ديالنا اللي فيه الماء، غنلوحو فيه هاد حبات القرنفل كما كتشوفوا، وغنضيفوا ليه واحد المكون اخر اللي هو الملحة، اللي هو الملح ديال الطعام اللي كناكلو، ماشي شي ملحة ولا شي حاجة، يعني الملحة ديال الطعام. درت نص معلقه صغيرة، وغنحاولوا نخلطوا الكل. وهذا يعني ضروري نستعملوه قبل من سميتو ديالنا بواحد ساعة د المكانة باش القرنفل ديالنا يطلق الزيوت ديالو في الماء ويبرد. يعني كنحركوه مع الملحة وكنخليوه هكا مده ساعة قبل ما نفرشوا الاسنان ديالنا. هذه هي الوصفة الاولى اللي رائعة جدا جدا جدا، يمكن لكم تستعملوها من غير هذه الوصفة اللي غنوريكم، يعني كغرغره رائعة للفم اللي عنده مشكل في الحلقم ديالو او عنده تعفنات في اللوزتين ديالو، يعني كتعطي الريحة للفم كريهة. يعني بقى يستعمل هذه الغرغره. يمكن لكم هذه الغرف دابا غيجلس عندكم نهار كامل الغرغره جوج مرات، يعني بحال حكيتو دابا في الصباح ودابا نقولوا في رمضان مورا الفطور تحكي سنانك وتغرغري، ومن بعد في السحور، وكذلك او في الايام العادية في الصباح وبالليل قبل ما نعسو. يعني فاش كتحكوا سنانكم يعني كتديروا هاد الغرغره، ومرة وحده من بعد سميتو من بعد الحكان، يعني غتستعملوها جوج مرات في النهار، يعني ما كيوقع ليه والو لهذا. وقد ما جلس قد ما بطا، يعني القرنفل كيطلق الزيوت ديالو في الماء وكيستافد منه الفم. غندوزو دابا الوصفة الثانية ان شاء الله. الوصفة الثانية غنستعملو الثوم الطري ماشي ثوم بودره. غنحتاجو واحد الزلافه كما كتشوفوا، غنحاولوا نحكوا فيها هاد الثومه. انا غنقشرها ونرجع. غنحاولوا ناخذ هاد الثومه، انا كما قشرتها غنحكها في الحكاكه الرقيقة كما كتشوفوا، نحكها مزيان. نتوما كما كتشوفوا كتعطينا هاد الكمية، يعني انها كافيه اننا نحكوا السنان، يعني كتحيد كامل ديك الصفوريه اللي في السنان، كطيحها من الاستعمال الاول. يعني يمكن لكم تستعملوها كذلك جوج مرات في النهار او مرة في النهار. حتى كتحصلوا على البياض اللي بغيتو. راه غتشوفوا هذه الوصفة من اول استعمال غتعطيكم نتيجة وغتبهركم، يعني كتخلي سنان بيضين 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 بحال الثلج. يعني كما كيخلي لكم الطبيب السنان، مشيتو عنده تنقيوهم كيحيد لكم داك ال calcaire وكترجعوا سنانكم زوينين من مورا الطبيب. يعني من اليوم ما غاديش تحتاجوا مازال الطبيب. هذه الوصفة راه خطيرة وقويه قوية جدا. كما قلت لكم كتعرفوا كذلك فوائد الثوم انه معقم، يعني كيحيد البكتيريا من الفم، يعني كيقوي اللثة وكيعطي كيعقم بزاف الفم. يعني زوينة زوينة زوينه. يعني علاش درت لكم في الاول ديك الغرغره؟ باش تحيدوا رائحة الثوم. وبالنسبة للناس اللي عندهم حساسية في الثوم، يعني كيفاش غيعرفوا بلي عندهم حساسية في الثوم؟ كيشدوا الثومه كيحكوها هنا، يعني دابا نيت في يدي كتحكوها، فاش كيحصل لكم احمرار في يديكم او الحكة يعني كتعرفوا انكم عندكم حساسية. غتستبدلوا هاد الوصفة بوصفه اخرى. ان شاء الله نكمل هاد الوصفة ونقول لكم باش غتستبدلوها. كذلك سكتي بنتي، سير مع اختك، سير سير باش تسكت عفا ولدي. كذلك في هذه الوصفة عندنا كذلك قرنفل طحنته، يعني قرنفل مطحون ها هو كما كتشوفوا. غنزيدو على هذا نتوما وغنحاولوا نحركوا كلشي حتى يدخل القرنفل في الثومه كما كتشوفوا. وكنستعملوا فرشات، يعني كديروا فرشات خاصة بالوصفات ياك. من الاحسن يعني ما تستعملوش الفرشات ديالكم باش كتحكوا سنياتكم، تستعملوا فرشات اخرى ديال الوصفات خاصة بالوصفات. كتاخذوها كديروا فيها هاد الخليط كما كتشوفوا، كتفرشوها على سنانكم كامل وكتحكوهم وكتخليوهم واحد المدة شوية في سنانكم. كتحكوا 2 دقائق كالعادة كما كنحكوا بالسينيال وكولغات او سينيال او اي نوع من سميتو كتستعملوا بالفرشات ديالكم. يعني كنستعملوا اول حاجة هي هادي كنحكوا بها سنيناتنا، من بعد كنجيبوا هاد الغرغره البنات اللي قدينا قبل يا ربي غنستعملوا كما قلت لكم هاد الوصفة نحكوا بها سناننا. من بعد غنحكوا سناننا كذلك فاش نغسلوا فمنا غنستعملوا كولغات ديالنا بالفرشات ديالنا ونحكوا سنيناتنا مزيان، نقيوهم من البقايا ديال الثوم وديال القرنفل. ومن بعد اخر حاجة نستعملوا هاد الغرغره باش تحيد لينا الرائحة. شوفوا البنات راه ما تخافوش ابدا ابدا، ما تخافوش من ريحه الثوم انها تبقى لكم في الفم بهاد الغرغره. هاد الغرغره خطيرة كتحيد جميع انواع الروائح الموجودة في الفم. يعني هذه غير زعموا عليها ديروها، سواء درتوا هذه الوصفة للتبييض او ما درتوهاش، هذه راه خطيرة. يعني كلكم كتعرفوا انا القرنفل راه كيحيد الرائحة تماما من الفم. كاين غير الناس اللي كيشدوا القرنفل كيديروا فمهم بلا ما يديروا لا غرغره لا والو، راه كيحيد سميتو الرائحة. يعني البنات نقول لكم كيفاش ديروا الى عندكم حساسية من الثوم. يعني عندكم حساسية من الثوم، البديل ديال الثوم هو انكم تاخذوا الحبة السوداء طحنوها وكذلك وتخلطوها كذلك مع القرنفل وشوية ديال الزنجبيل الطري، يعني سكنجبير طري كتحكوا حتى هو منه قد اللي حكينا في الثوم، وتضيفوا ليه داك الحبة السوداء والقرنفل وتحركوا حتى هما راه خطيرين جدا في تبييض الاسنان، وحكوا بهم سناتكم. يعني هذه هي الوصفة ديال اليوم، هاد جوج وصفات ديال اليوم اللي استعملنا اللي فيهم القرنفل والثومه. يعني كنتمنى انكم تجربوهم، ما تخافوش من التجربة، جربوهم على راسي وعيني. راه هاد الوصفة خطيرة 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 قوية بزاف لتبييض الاسنان. استعملوها وعينكم مغمضين، وان شاء الله ما تنساونيش من الدعاء ديالكم الا لقيتوا نتيجة في هذه الوصفة. وهنا غنخليكم وغنقول لكم ما تنساوش ديروا لي like البنات، like like like، واشتركوا في القناة وبارطاجيو الفيديو باش يوصل اكبر عدد ديال الناس باش تعم الفائدة. وان شاء الله انا معكم في وصفات خطيرين خطيرين ورائعين وفعالين ان شاء الله. عندي بزاف ديال الوصفات، ولكن البنات دعموني باش نعطيكم، يعني فيدوني واستفدوا مني. يعني كاينه الافادة والاستفادة ان شاء الله معايا في القناة. يعني كما قلت لكم حاولوا تبارطاجيو الفيديو باش يوصل اكبر عدد ديال الناس باش يدخلوا، حيت كما قلت لكم قناة جديدة عندي. ما عنديش بزاف ديال المشتركين، يعني باش تعم الفائده. يعني حاولوا تبارطاجيو الفيديو، الله يجازيكم بخير. وسمحوا لي حيت تعطلت، ما درتش لكم هذه الوصفة من مورا داك الفيديو اللي قلت لكم، تعطلت عليه شوية لان ما لقيتش الاقبال على الفيديو الاول. كنتمنى هذا الفيديو يلقى عليه اقبال ان شاء الله، ويكون فيه ان شاء الله مشاهدات، شوية ديال المشاهدات ان شاء الله، ويدخلوا الناس عندي باش نبقى نعطي كل نهار تقريبا او يومين او جوج وصفات في السيمانة ان شاء الله. انا عندي بزاف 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 ديال الوصفات. يلا ملي انا غنقول لكم الى وصفه جديدة ان شاء الله. سلامه.